السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم Parler français avec Aziza et dans votre quatrième leçon. Aujourd'hui, on va voir d'autres difficultés de prononciation ou bien غادي نشوفوا مشاكل في النطق أو مقاطع جديدة اللي غادي تمكنكم من تعلم القراءة. avant ça قبل من هادشي بغيت نقول لكم ما تنساوش انكم تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش اون فوا نحط اون فيديو يوصلكم دو سويت. اذا نبداو بواحد الحروف اللي كتشكل واحد المشكل عند واحد الفئة من الناس لانها كتقرا على جوج ديال الطرق. on va commencer par la lettre G. G كيتقرا G lorsqu'il suivait de la lettre E, I et Y. يعني G كنقراوه G فاش كيجي موراه E, I ou bien Y. D'accord? E comme genou يعني ركبة, I comme girafe يعني زرافة, Y comme gymnastique. D'accord? إذا خصنا نحفظوا هاد الحروف هادو بثلاثة بهم, يعني une fois نشوفوهم après la lettre G نعرفوا بأن داك la lettre غادي تقرا G pas G. D'accord? On passe. عندنا la lettre G كنقراوه G. G c'est pas K. G lorsqu'il est suivi فاش كيكون موراه la lettre A comme gâteau يعني حلوة, O comme gomme ممحات, U comme guerre يعني الحرب, L comme glace مثلجات, R comme groupe مجموعة. D'accord? Alors il vous suffit juste d'apprendre ces lettres, يعني خصكم فقط انكم تحفظوا هاد les lettres هادو باش تعرفوا فوقاش تنطقوا la lettre G, G ou bien G. D'accord? On passe maintenant à la lettre C. ندوزو للحرف C. C'est la même règle, نفس القاعدة كتطبق. يعني une fois نشوفوا les lettres A, O, U, L, R après la lettre C غادي نقراوه K. D'accord? K comme cadeau هدية, Co comme corbeau غراب, Q comme curieux هو الفضولي أو محب للتطلع, يعني ماشي ضروري فضولي بواحد الصفة سيئة. D'accord? L comme cloche, R comme craie. D'accord? إذا كيف قلت لكم نفس القاعدة pour la lettre G et la lettre C, يعني خصكم غير تحفظوها باش ما تبقاوش باش تجاوزوا هاد الخطأ هذا. on passe هنايا عندنا la lettre E, I et Y فاش كيكونوا après la lettre C كنقراوه C. هنايا راه غير خطأت, هنايا C. D'accord? إذا هنايا كيف قلنا C après E se prononce comme cerise, C après I se prononce comme cigogne, C après Y se prononce comme cyclone. D'accord? إذا on passe هنايا عندي la CD. Regardez, ça s'appelle la CD. هادي كنسميوها لا سيدي. هاد لا لتر هذا فاش كتكون عنده هاد لا سيدي هادي كيتقرا سي, يعني ما كنطبق حتى شي قاعده, يعني بلا ما تشوف الحرف اللي موراه شنو هو. اون فوا تشوف سي كوم سا غتقراها سي, يعني يجي موراها ليجا. داكوغ, نقراوها غارسون, بالونسوار, لوسون, فاساد. داكوغ. on passe à une autre règle. ندوزو لواحد القاعده واحده اخرى. عندي هنايا quand la lettre S est entre deux voyelles il se prononce Z. يعني فاش كتجي عندنا S ما بين جوج ديال لي فوايل, ديجا قرينا لي فوايل قلنا بان عندنا 6 ديال لي فوايل, عندنا A, E, I, O, U et Y. d'accord. قلنا فاش كتكون عندنا S entre deux voyelles il se prononce Z, يعني comme raisin. regarde هنايا عندي voyelle وهنايا aussi j'ai voyelle وهنايا عندي اس au milieu, إذا غنقراوها غيزان. غيزان هو العنب. هنايا regardez aussi valise, regardez عندي اس entre deux voyelles اللي هو I et E. d'accord. cependant il existe des exceptions. les exceptions يعني استثناءات, يعني كنقولوا لكل قاعدة استثناء, يعني كنلقاو كالكو مو, يعني ماشي بزاف, قليل بعض الكلمات اللي كتناقض هاد لا ريغل هادي اللي قلنا دابا. عندي tournesol, يعني ما كنقولوش tournesol, tournesol ميم سي جافي هنايا عندي دو فوايل اونتر لا لتر اس. كيف قلنا هادي راه قاعده
قاعدة، ولكن كاينين استثناءات. يعني ما غاديش نقولوا tournesol، غنقولوا tournesol. يعني كاينين كلمات قلالين ومعروفين، يعني باش ما تقولش نو كيفاش هنا نقراوها زاد وهنا لا ما غاديش نقراوها زاد. داكوغ. عندنا aussi un parasol. Un parasol, on dit pas parasol, un parasol. D'accord. Regardez. قلنا هنايا pour obtenir le son S entre deux voyelles on écrit deux S. يعني مثلا par exemple أنا بغيت نكتب مثلا je fais un dicté كندير dicté وبغيت نقول tasse T A S غتجيني S entre deux voyelles إذا غنقراها تاز. أنا ما بغيتش تاز إذا شنو غادي ندير j'ajoute un autre S غنزيد واحد الاس واحدة أخرى. داكوغ. كوم تاس. تاس هو الفنجال. عندي هنايا aussi pousser. pousser c'est un verbe هذا فعل. pousser يعني دفع. عندي aussi casserole. casserole بحال كنقولوا حنا بالدارجه كاسرونه. داكوغ. casserole. اذا كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا، كنتمنى ان الدرس يكون سهل، كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا معايا. ان شاء الله انا ما غاديش نوقف هنايا، مازال غادي نزيد دوطخ ريغل ديال لا برونونسياسيون، كيفاش انك تنطق، كيفاش انك تقرا. ان شاء الله ندوزو هاد لابارتي وندخل معكم ان شاء الله في المفيد. كنتمنى ان الحصه تكون عجباتكم، انكم تكونوا استفدتوا معايا. كيف كنقول لكم ديما ضروري يكون عندكم دفتر، فو دوفي نوتي لي فوكابولير، ضروري تنقلوا لي فوكابولير، ضروري تحفظوا. راه ما يمكنش شي واحد يقول لك غتجي وغتعلم الفرنسيه هكاك. يعني ضروري يكون عندك مجموعه ديال لي فوكابولير، مجموعه ديال لي فيرب اون بلس لا براتيك، ضروري ما خصك تطبقها. كنتمنى كيف قلت لكم تكونوا استفدتوا. ما تنساوش تشتركوا في القناه، ما تنساوش تضغطوا على الجرس، ما تنساوليش لي لايك اوسي باش تحفزوني. والى اللقاء ان شاء الله غدا درس جديد.